قبل ما نبلش فيديو اليوم حابب اسألكم انه خبر جديد عن القناة، فعلت خاصية ال join واللي هي تصير عضو بهاي القناة، طبعا بسعر مناسب. فيك تجيك ايموجيات اضافية، تشوف الفيديوهات ابكر، يطلع لك shout outs بكل الفيديوهات الجديدة. فاللي بده الشغلة كتير يعني براحتك، مو ضرورية ابدا، بس اللي حابب يساعد القناة ففيه يسويها حاليا. وبس شباب عشان ما اطول معكم خلوكم مع الفيديو. معكم فيديو جديد وفيديو جاكم فيديو شرح كالعادة، واليوم رح نشرح لكم شلون تسووا server خاص إلك ولرفقاتك مجانا لكل المنصات، كمبيوتر، موبايل، PlayStation، Xbox، ما بتفرق، Bedrock او Java، الكل فيه من رفقاتك يلعبوا مع بعض، وطريقة مجانية كتير سهلة. واليوم راح اعلمكم شلون تسووها. فقبل ما نبلش بالفيديو تسووا ال like والاشتراك بالقناة. وبس شباب هلا خلونا نبلش بالشرح. okay، فاللي بدك تسويه هو انك تدور على هذا الموقع، تكتبه بجوجل واللي اسمه Aternos. فبعد ما تكتبه بتبحث عليه، واول واحد بتلاقيه قدامك بتفوت عليه، وهذا هو الموقع اللي راح نسوي منه ال server تبعنا. مثل ما كنتوا شايفين مكتوب Minecraft servers free و forever، فما في عندكم وقت محدد، دائما بضل موجود وفيك تشغله بس بكبسة زر. فهلا بدنا نكبس على play تحت بالزاوية، وهون فيك تسوي حساب. راح احذر ما زالك فايت على هذا الفيديو ما عندك حساب، فما بدك تسوي log in، بدك تسوي sign up. فهون بتكتب ال username تبعك، خلينا نكتب هلا اي شيء مثلا هيك، وبتكبس next بعد ما تحط صح على هدول الخيارين. username already exist، okay، فزيد رقم هلا. تمام، هلا زبط، بتكبس next. وهلا بدك تسوي الحساب تبعك، فهون بتحط الايميل تبعك، بتحط password وبتسويهم هلا. فرح سويهم انا شباب وبنرجع لكم بعد شوي. okay، وهلا بعد ما كبست حطيت ال password تبعك وسويت sign up راح يفوتك على الموقع. فهون قدامك واضحة، بتسوي create server وتشيل اعلان. تمام، هلا هذا هو الحساب تبعك، ففيك تسوي create هون، وهلا صار عندك server يعني بكل بساطة. بس هلا خليني اشرح لكم شوي عنه اكتر. فاللي بتسويه انه اول شي هون راح يكون عندك التحديث. طبعا هذا البرنامج بيستعمل ال software تبع ال GeyServ، وال GeyServ شو هذا؟ هذا هو اللي بيخليك تلعب Xbox مع PlayStation، مع موبايل، مع كمبيوتر. فاللي بدك تسويه انك تروح على ال software وتغير من فانيلا ل Paper/Bukkit. فمن هون بتحدد التحديث اللي بدك اياه، فخلينا نحدد 1.20.4. نحن بتكبس بعدين على هذا السهم اللي هون مشان تحمله. لا، yes، reinstall. تمام، بهي الطريقة حددت ال software تبعك والتحديث كمان. فهلأ شو بدك تسوي وشلون بتخلي رفقاتك يفوتوا على هذا ال server؟ بتكبس هون على connect، وهون رح يطلع لك ال IP وال port تبع ال server. فهلأ كل شي بدك تسويه انه تعطيهم لرفقاتك، تقول لهم اكتبوا هذا ال IP، اكتبوا هذا ال port. فيكم تسوي لهم copy او تبعت لهم اياه يعني يدويا على راحتك. فهلأ هن بس يكبسوه، شو بدك تسوي بعدين؟ بتكبس على start. فهون بيقول لك رح اورجيك اعلان مشان يشغل ال server، فبتكبس عليه بتشوف الاعلان، وبنرجع لكم شباب مشان نورجيكم شو بتسوي بعدين. okay، هلا بعد ما شفنا الاعلان طلع لنا preparing، فهو هلا حاليا قاعد عم يشغل ال server. طبعا هون عندك options، عندك تحديد الصعوبة، تحديد ال game mode، تحديد كل هيدي الشغلات. طبعا فيك تتركها مثل ما هي، فيك تعطي لرفقاتك اذا بيقدروا يحولوا creative، اذا بيقدروا يستعملوا command block وهي الشغلات. هذا الشيء بده كتير وقت لانه في كتير كتير اعدادات بهذا الموقع. بس الفيديو اللي بعد هذا انا راح نزله يكون عم يشرح عن كل هدول الاعدادات، كل هدول الشغلات اللي فيك تسويها بال server. فاذا عجبك هذا الفيديو وقدرت تسوي منه ال server، فاستنى الفيديو الجاي او روح على القناة، يمكن هذا الفيديو يكون اصلا نازل حاليا. راح اشرح كل اعدادات بالتفصيل. وبهي الطريقة يعني راح تسوي ال server مثل ما بدكم تماما، بس فيك تخليه مثل ما هو هلا. فكل ما بدك تشغل هذا ال server شو بدك تصير تسوي؟ بدك تفوت على الجوجل وبعدين تكبس Aternos مثل ما سوينا بالبداية، والمفروض هو يفوتك لحاله. حاليا هون راح تلاقي ال server تبعك. فا okay شباب، هلا نحن سوينا ال server وعم نستناه يشتغل. بس قبل ما نفوت على اللعبة ونجرب ال server قدامكم ورجيكم انه ما فيه lag، بيشتغل ويعني وضعه تمام. okay شباب، هلا اشتغل معنا ال server ومعك 6 دقايق و40 ثانية مشان انك تفوت، مشان اول لاعب يفوت على ال server، ووقتها راح يضل شغال لبين ما هذا اللاعب موجود بال server. اما اذا طلع راح يعطيك كمان شوية وقت محدد بعدين يطفي وانت فيك تشغله بعدين. فهو ما شغال 24/7، بس يعني ما بتعب ابدا. بس شغله تقريبا دقيقتين قبل ما بدك تلعب وراح تقدر تلعب على راحتك. بس هلا الطريقة اللي بدك تخليه انه يسمح لكل المنصات تلعب فيه، مو بس منصة محددة، واللي هي انك تفعل ال plugin تبع ال GeyServ. وهلا رح نورجيكم شلون. بس مشان هاي الشغلة لازم اول شي توقف ال server، لانه ما بصير تغير وهو شغال. وبعدين شو بدك تسوي؟ فوت على ال server مبدئيا وتروح هون على plugins، بتكبس عليها، وهون رح يطلع لك كل الشغلات اللي فيك تضيفها على هذا ال server. بس نحنا بدنا وحدة اسمها GeyServ، فبتكبس هذا اللي انا هلا كتبته، بتحط enter وراح يطلع لك اول وحدة Geyser MC. طبعا ممكن انت هلا وعم تتفرج على هذا الفيديو يكون نازل تحديث احدث من هذا، بس انت بتحط احدث version موجود، بتبحث عليها، وبعدين بتكبس على هذا الزر اللي على اليمين اللي هو السهم. وبهيدا الطريقة، خلينا نستنى عليها شوي بس. تمام، هلا طلع لك الصح. فانت هلا حملت ال plugin اللي بيخليك تلعب انت ورفقاتك من منصات مختلفة. فبس شباب، هذا كان كل شي بتحتاجه مشان تشغل هذا ال server. الفيديو الجاي راح يكون عن الاعدادات. فهلا خلصنا كل شي، خلونا نجرب هذا ال server، نفوت عليه ونورجيكم شلون. فبتكبس start مثل ما قلنا. وبس شباب، هلا بنرجع لكم ب Minecraft. okay شباب، هلا بعد ما شغلنا ال server سوينا كل شي ورجيتكم اياه من شوي بالشرح، بنفوت على Minecraft. واللي بدك تسويه انك تكبس play وتروح على ال servers، ومن هون بتسوي add server وبتحط المعلومات اللي ورجيتكم اياها من شوي وطلعت لكم. طبعا ال server address هون بتحط ال IP تبعك واللي انا سويت له copy ليكو هون، وال port كمان بدك تحط الرقم اللي انت حفظته او بعته لرفقاتك كمان، هن لازم يسووا نفس الشي. فهاد كان ال port تبع ال server اللي انا هلا سويته. هلا خلينا نسميه اي شي ما بتفرق، وبتكبس play. وحاليا انت عم تفوت على ال server، فخلينا نفوت وبنرجع لكم. okay شباب، حاليا انا فتت على ال server ومثل ما كنتم شايفين شغال. وكمان شغلة نسيت لكم اياها، انه هذا ال server راح يكون Java للكل، حتى لعيبة ال Bedrock، لانه انا مثل ما كنتم شايفين عم بلعب على الجوال. ومع هيك لما اضرب، okay ما بتزبط اذا ضربنا block، بس خلينا نلاقي اي mob، مثلا هذا الخنزير هون، عشان اورجيكم انه هلا اذا ضربته، okay هرب مني، okay هرب مني مرة تانية. اذا ضربته مثل ما كنتم شايفين طلع نقاط، واللي هو ببطئ، لانه ال damage مو مثل Bedrock لازم بس تضرب، لازم تضرب تستريح شوي بعدين تضرب مرة تانية مشان full damage. وهذا دليل انه ال server يعني Java على الاخير، وكمان فيه achievements وفيه recipe books وهيك شغلات. فيعني server اسطوري شباب. بنصحكم تستعملوا هذا البرنامج. اذا عندكم اي سؤال فيكم تحطوه تحت بالكومنتات لإلي، رح جاوب عليهم كلياتهم قد ما بقدر. وترقبوا الفيديو الجاي عن الاعدادات الاضافية، مفيدة كتير، رح يعني اكيد تخلي اللعب تبعكم تستمتعوا فيه اكتر. وبس شباب، هاد كان كل شي بفيديو اليوم، وبس، مع السلامة.